السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا زئبقيه؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ بريمونتادا عالميه وموسيماني بيحط المقاولين في شكاره وبيرجع بثلاث نقط غاليين جدا في الدوري المصري. النتيجه 3-2 ويا سفا. في الشوط الاول كانت النتيجه 2-0 للمقاولين، وكنا هنموت يا جماعه. مباراه باهته جدا في الشوط الاول بالنسبه للنادي الاهلي وبالنسبه لموسيماني وكتيبه موسيماني اللي كانوا النهارده هيشمتوا فينا ناس كتير جدا. بنقول لهم النهارده معلش سهرناكم معانا. مباراه جميله جدا. الشوط الثاني مش هنقوله طبعا ان في سلبيات كتير الشوط الاول، وهنسيبكم تحتفلوا بالريمونتادا وتحتفلوا بالمباراه وموسيماني ازاي تكتيك وخطط. بص يا كابتن موسيماني، عشان تأدي مع بواليا ولازم بواليا يرجع له الثقه تاني، لازم تلعب مهاجم تاني جنب بواليا عشان ترجع له الثقه تاني، لان بواليا مهزوز شويه، مهزوز ومحتاج مهاجم جنبه يدعمه شويه ويفضي له السكه قدام منه عشان بواليا يرجع يشتغل، بواليا الجونه يرجع يشتغل تاني. بنقول لكابتن عماد النحاس هارد لك، قدمت مباراه جميله جدا، جميله ومباراه اديتها على اكمل وجه وبالعناصر اللي عندك والناس اللي عندك. ادوا مباراه جميله جدا ولا اجمل ولا اروع من كده. بس معلش، قطر الاهلي لما بيعدي بيفرم كله، ما بيستناش حد. عايزين اداء شوط الثاني دوت يا كابتن موسيماني في بطوله كاس العالم للانديه عشان ما نشمتوش الناس. المباراه القادمه مع نادي بيراميدز ب 20 نقطة يقفز نادي الأهلي للصدارة، صدارة الدوري الممتاز، البطولة الأكثر حصولا عليها نادي الأهلي، والبطولة الأغلى والبطولة اللي بيحبها نادي الأهلي وبيحبها جماهير نادي الأهلي هي دوري المصري لسنة 2020 و2021. الدوري السنة دي زي ما قلنا هيبقى دوري من نار، دوري كاسح جدا. نادي المقاولين يستحق أكتر من كده، لكن هنقول إيه؟ طبعا النادي الأهلي بيكسح كل اللي قدام منه. والنهارده بنشوف كام لعيب راجع للفورمة بتاعته، ومبسوطين جدا جدا بمحمد مجدي قفشة اللي راجع للأداء الجامد بتاعه. ومحمد مجدي قفشة بيجيب هدف بالكربون يا حبيبي، بالكربون زي محمد طاهر بالظبط. الهدف الأول هو تيبيكال الهدف الثالث. وبنشوف محمد شريف بيجيب هدف على الرايق، هدف عالمي. كابتن محمد شريف، واللي في ناس طبعا لعبت في دماغه الفتره اللي فاتت ديت عشان يسخنوه على النادي الاهلي، والحمد لله رب العالمين قدر محمد شريف وقدر امير توفيق ان هو يمضي محمد شريف لنادي الاهلي بعد ما تقدم له عرض ضخم جدا من نادي بيراميدز، والعرض وصل ل1,500,000 دولار في الموسم الواحد. طبعا محمد شريف بنقول له الف مبروك، وما كانش ينفع تسيب نادي الاهلي في الوقت دوت وتروح اي نادي تاني، لان انت هتلعب كاس العالم. كابتن محمد شريف من الناس اللي انا بحبها والناس اللي انا بدعمها من ساعه ما كان نادي الاهلي في الفتره الاولى وقبل ما يطلع اعاره. انا بحب محمد شريف على المستوى الشخصي. محمد شريف لعيب جامد جدا جدا جدا، ومع الوقت هيرجع وهنشوف محمد شريف. بس يا جماعه، المشكله ان فانلة نادي الاهلي تقيله شويه على كل اللعيبه. اللعيب الحريف بقى هو اللي هيبين الفتره الجايه اذا كان يستحق ان هو يلعب في النادي الاهلي او ما يستحقش يلعب في النادي الاهلي ويرجع ناديه مره اخرى. طبعا والتر بواليا معلوش اي حرج، لعيب لسه جديد يا جماعه، لسه ما انسجمش مع اللعيبه. بنشوف النهارده علي معلول والاداء المتذبذب ليه. عايزين يرجع كابتن علي معلول اسرع ديليفري في مصر، يرجع تاني ويقدم لنا مبارياته الممتعه. ومحمد هاني ابتدى شويه شويه يرجع لفورمه المباريات. وبنشوف محمد طاهر بيرجع بثقه كبيره جدا، لعيب عنده ثقه، ميزان في الملعب، لعيب عارف هو بيعمل ايه، بيسدد ازاي. طبعا كور ضاعت بالجمله واهداف بالجمله. صلاح محسن نزل سرع الريتم شويه وادى شويه. عايزين طبعا مش هنقول ان كهربا ادى شوط اول كويس الى حد ما ويعتبر جيد جدا وما وصلش الامتياز، لكن كهربا ادى ما عليه في الشوط الاول. حسين الشحات اداؤه متذبذب، في كوره كويس وكوره وحش. اليو ديانج، انا من الناس اللي اعترضت ان هي طلعت من كابتن موسيماني وكنت نفسي يكمل، لكن فرجنا على حمدي فتحي لعب لوحده مباراه جميله جدا وكمل المباراه وحيدا ونزل له مين بقى؟ السوليه العملاق في خط وسط نادي الاهلي. لازم يا كابتن موسيماني تتعود ان انت في الزناقات لازم تلعب باثنين مهاجمين، محدش هيقدر يهاجمك ومحدش يقدر يتكلم معاك لحد ما تثبت ان انت خطتك صح وان لعيبتك ديت لازم تفوق ولازم تعمل لها ريفرش من تاني. اللعيبه ديت بقالها مده كبيره جدا من الاصابات لمرض كورونا للكلام ده كله، لازم اللعيبه دي ترجع ولازم نقفلوا على لعيبتنا، لان احنا بنشوفوا ناس دسيسه بيخشوا كده زي الراجل اللي كلم كابتن محمد شريف بيساله انت ما بتشاركش ليه مع نادي الاهلي. هو للاسف من الطاقم الفني لمنتخب مصر لكرة القدم، يعني نوع من انواع التسخين كده، ان هو يعني على اساس ان كابتن محمد شريف كان بيلعب اساسي في منتخب مصر يعني. طبعا مكالمة تليفونية ملهاش اي 30 لازمة، مكالمة تليفونية غرضها زعزعة استقرار نادي الاهلي قبل اللعب في كاس العالم للانديه، وده طبعا مش مطلوب جدا جدا في الفتره اللي جايه. ويا ريت يا جماعه يعني ندعم نادي الاهلي شويه كجماهير وكناس يعني.
انا مش عارف، هي في ناس كارهه مصلحه نادي الاهلي ليه؟ انا مش عارف. يعني نادي الاهلي لو شارك في كاس العالم، سواء نادي الاهلي خسر او تعادل مع الاتحاد القطري، هي يا جماعه مناسبه جميله جدا وحاجه كويسه جدا ان النادي الاهلي اصلا بيشارك في كاس العالم للانديه، وفرصه كويسه ان احنا نعرض لاعيبتنا ونسوق لاعيبتنا ونسوق لاعيبه منتخبنا ونسوق نفسينا احنا كدوله. مش محتاجين كل الهجوم ده على النادي الاهلي. بنشوف الحكم لما جه عمل عقوبة على محمد الشناوي، عمل عقوبة 4 مباريات. بالمناسبة يا جماعة، الحكم محمد سلامة قال في التقرير بتاعه ان هو ما ذكرش اي مشكلة عملها محمد الشناوي، وللأسف القرار اتخذ الساعة 11 بالليل بعقوبة محمد الشناوي ب4 مباريات. بالمناسبة محمد سلامة الحكم ده حكم 3 مباريات فقط في حياته كلها، حكم 3 مباريات. اين حكام الدوليين؟ اين الحكام المصريين اللي على كفاءه عاليه من مباريات النادي الاهلي؟ بيجيبوا لنا ليه حكام بتضيع عليك 3 نقط اصلا ما لهمش اي 30 لازمه؟ وانت ك كاداري في نادي الاهلي ليه مش عايزين نتكلموا؟ ليه يعني مش عايزين نفتحوا بقى في المواضيع ونقولوا ان واحد من اتحاد الكوره زملكاوي هو وفي عنصر في اتحاد الكوره زملكاوي، الراجل ده مش عايز مصلحه نادي الاهلي ابدا، وعايز محمد الشناوي يغيب اكبر فتره. النهارده في المباراه اللي احنا بنشوفوها ديت قبل منها بساعات بيقول ان محمد الشناوي خلاص هيبقى ايقاف مباراه واحده. طب هي ليه لازمتها اصلا؟ وايه لازمتها من الاول ان انت هتديله 4 مباريات، مع ان محمد سلامه طلع في التقرير بتاعه ما اتكلمش في اي حاجه؟ طبعا الشوط الاول انذار شديد اللهجه لموسيماني، وبيقول لكابتن موسيماني لازم تحضر البديل لايمن اشرف وياسر ابراهيم. ايمن اشرف حلو باك شمال وينفع مكان معلول، ولازم تحطه مكان معلول الفتره اللي جايه. لازم يبقى في منافسه بين اللعيبه وبين علي معلول، عشان علي معلول يطلع اللي عنده ويخرج اللي عنده. علي معلول لما نحس ان هو بقى لوحده في المكان دوت خلاص بيتدلع شويه. لازم ايمن اشرف يلعب على الباك الشمال شويه. لازم نلاقوا 2 مدافعين كويسين مع بدر بانون. مش هنرضى بانصاف اللاعبين، كاس العالم للانديه ما بيرضاش بانصاف اللاعبين. حارس مرمى علي لطفي هو مستواه لسه زي ما هو، المتذبذب، الخوف من الكور المشتركه، ولما بيطلع غلط للاسف، وغلطاته قاتله جدا. الجون الاولاني ما يسالش عنه بالمره. الجون الاولاني غلطه ايمن اشرف اللي بيحب يبصم على كل كره في جوه منطقه الجزاء. الهدف الثاني كله خط الدفاع وحارس المرمى. ياسر ابراهيم بيتلكع شويه في الجزء الاخير، بيتلكع شويه في منطقه ال 18، بيستنى المهاجم يلمس الكوره. بنشوف بدر بانون لو في الكوره دي كان بياخدها ويقفل عليه قبل ما يوصل اصلا لحراسه المرمى، وقبل ما يوصل لعلي لطفي اللي خايف يحط ايده، والكوره للاسف بتعدي من تحت رجله. مستوى دفاعي وحراسه مرمى لا يليق بنادي داخل كاس العالم الشهر اللي جاي. طبعا اول مباراه في كاس العالم هتبقى يوم 4/2، واللي اتعدلت الفتره اللي فاتت ديت علشان بسبب كورونا، والاول مباراه هتبقى يوم 4/2 اللي قادم مش 11/2. اتقدمت طبعا بسبب الاحوال اللي احنا فيها دلوقتي. فيا كابتن موسيماني مش هنقبل بانصاف اللاعبين. نادي الاهلي ما بيقبلش بانصاف اللاعبين، وكاس العالم للانديه مش هيقبل بلعيبه غير جاهزه او لعيبه مستوى متذبذب. كاس العالم للانديه عايزه لاعبين بمستوى يعني متقدم، ولاعبين بمستوى خرافي، ولاعبين قادرين على اجتياز المرحله، ولاعبين قادرين ان هم يعملوا انجاز في ارض الملعب مع الدحيل القطري ومع بايرن ميونخ. طبعا النادي الاهلي الفوز رقم 6، لعب 8 مباريات، فاز 6 مباريات وتعادل في مباراتين، يحصل على 20 نقطة في المركز الأول. والمركز الثاني نادي الزمالك، بس لسه لنادي الزمالك مباراة واحدة مؤجلة. نادي الزمالك لعب 7 مباريات، فاز في 6 وتعادل مباراة وحيدة. نادي الزمالك عنده 19 نقطة، يلاحق نادي الأهلي في صدارة الدوري المصري. طبعا نادي المقاولين في المركز ال 12، لعب 8 مباريات، فاز في مباراتين وتعادل في مباراة وحيدة، وخسر في 5 مباريات في الدوري. طبعا رقم غريب جدا لنادي المقاولين اللي السنه اللي فاتت انهى الدوري المصري في المركز الرابع. ونادي المقاولين يمكن الكونفدراليه اثرت عليه بطريقه او باخرى، واثرت على مستوى اللعيبه، نزلت مستوى اللعيبه شويه، بالرغم ان نادي المقاولين عزز التيم بتاعه بمجموعه لاعبين جمال جدا، منهم محمد حمدي زكي، وعنده لعيب جميل جدا في وسط الملعب محمد مجلي. طبعا حارس المرمى ما نقدروش نتكلموا عليه، وحارس هيجي مع المستقبل الشهاوي طبعا، يعني ما شاء الله عليه، وهيجي مع المستقبل، وهنشوف نادي المقاولين اقوى من كده ان شاء الله. واحتمال يعني الشوط يعني
احتمال نشوف نادي المقاولين دوت متغير شويه في الدور الثاني باذن الله، لما يرجع له 2 لاعبين طبعا هم طالعين اعاره، لاعبين صغيرين في السن هيلعبوا مع نادي المقاولين في الفتره اللي جايه، وهنتفرج على كابتن عماد النحاس هيعمل ايه مع نادي المقاولين الفتره اللي جايه، ويا ترى هيحقق انجاز السنه اللي فاتت ولا نادي المقاولين هيفضل يصارع بقى في منطقه وسط الجدول. يا جماعه نادي المقاولين بقاله كام سنه في منتصف الجدول وفي المنطقه الاماميه، نادي المقاولين ما بقاش بينزل زي الاول وبيصارع الهبوط مع انديه اخرى. وطبعا نادي المقاولين من الانديه الجميله، الانديه اللي ليها طبعا جدر في الدوري وجدر في الكاس، وحصل على بطوله الدوري قبل كده، وحصل على الكاس قبل كده، وحصل على السوبر المصري قبل كده. نادي المقاولين من الانديه العريقه اللي احنا نحب نشوفهم في الدوري، والنادي دوت يا جماعه عنده ميزانيه جامده جدا، بيقدر يجيب اللعيب اللي هو عايز يجيبه في المستوى طبعا اللي هو فيه، مش هنشبهه طبعا بالاهلي والزمالك وبيراميدز، ولكن المقاولين بيقدر يعمل بانل كويس جدا. مؤسسه عثمان احمد عثمان من المؤسسات الناجحه جدا في مصر، واللي بتقدم لنا مجموعه لعيبه كويسه جدا، ومدير فني محترم جدا كابتن عماد النحاس. نتمنى طبعا التوفيق لنادي المقاولين في الفتره اللي جايه ان شاء الله، ونشوف نادي المقاولين في مكان اخر افضل من كده. والى اللقاء في حلقات قادمه باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.